المهند هس يا مواطن لا تخاف الصقصان خفيف كلمة واحدة بدنا من عقلك النظيف أخذنا فكرك وفصلنا منه للعرب خريف وشلفنا راسه للفقير ونيك على الرصيف دخلت مبنى الرئاسة لأكشف النجاسة بس لو أحكي بحول حياتي من أمل لبقاسة تحت الأرض عقابي مع تنوع الشراسة وبشتهي الموت بنسمة محملة شظايا ما عم غني لتهز بالعكس بركي بتحس إنه أسلوبي بنز أبو سيني بيستفز تعرف لو حمص إلى بز كان كله عليها بيفز شو متوقع من شعب جوع رغيف ومشبعه كز شعب قتل نفسه وكان الفاعل والمفعول كان عرصة حرامي من تحر منه مقتول شوفني كيف متناقض مع ذاتي وضد العقول امبارحة ضحية بس اليوم مجرم مجهول